السلام عليكم. الى شكري for another professional video. اول فيديو اليوم شنو اللي عندنا؟ عندنا 15 Pro ما به وما عليه. هاد ال 15 Pro كتكون خدام به OK مزيان، ما تيروديماريش زعما كل 3 دقائق، ولا يقدر في نهار، يقدر يومين، 3 ايام، يقدر يقلب عليك شهر ويعاودها لك. المهم راه كاين مشكل. فهاد المشكل وكيف ما سبق وقلت ان التليفون كتليفون ال 15 ولا ال 14 ولا ال iPhone en général فاش كيكراشي وكيروديماري كيكتب واحد ال report. هذا ال report اللي كيكتب هو كيقول لك التليفون اخر حاجة تشكى منها مزيان، كلشي كيعرف ال panic full فين جا. فحنا دابا في بلاصة ال panic full هذاك ال code d'erreur اللي كتبو تتكراشا وكتبو على هذه الطريقة هذه. فكتب لك ال crash report key انه اصل المشكل في ال panic strain، ومشى لك مباشرة ال code d'erreur. ال code d'erreur هذا ما غنصيبوش، ولكن سماه بال INS 2. فال INS 2 حسب l'expérience اللي دزت منها وانا عارف كيفاش كنقرا بطريقتي انا هادشي، الا وهو اما ال hard drive واما ال board layers، يعني الطبقات ديال ال board. ففي اغلب الحالات كيكون غير reball ديالهم كيقضي الغرض، وفي بعض الحالات كتكون ال mémoire. وانا عارف هاد الحالة دي عندي mémoire لحقاش درت واحد le test اللي هو عطاني انه ال mémoire مزيان clair. اشنو غنديرو؟ غنمشيو دابا حكا مادام حنا هنا غادي نحاولوا نجربوا ال V1s، اشنو غايقول ال V1s Pro، ونشوفوا ال bot ديال الدكتور اي دكتور bot ديال الانستغرام ديال التليجرام، ونشوفوا شنو غادي يقول. Let's go. فحنا دخلنا للقائمه ديال ال iDoctor Panic، هاد l'application اللي كاينه في التليجرام كيف ما سبق وقلت شحال من مرة. بعض المرات كدير شي حاجة مزيانه. عندنا مشكل قلنا ال INS 2، فال INS 2 OK série A OK ال attempting for IMCC error عندك ال INS 2 OK ال INS 2. ايوا على سلامته. ف اش تيقول في هذه الحالة؟ كذلك هو مثال كيطبقها وتيقول لك ان detect hard drive، كيهضر على ال hard drive OK مزيان. فدابا شنو غادي نديرو؟ ما علينا الا في هذه الحالة جوج طرق. تهز ال mémoire ديالو OK، فاش تهز ال mémoire ديالو تحاول انك تقاد ال synchronization file data او لا تبدلها كاع بالمرة. فاحنا غادي نحاولوا نبدلوها pour éviter اي مشكل اخر يذكر، وهادشي اللي كاين. Let's go. بما انني عندي كيف ما سبق وقلت من احدث les machines ديال ال CNC، فعلاش لا كوفريت انا هنا باش ما يدارش ليا داك ال dust وداك الغبرة وداك الشيء داك العالم على les connecteurs، وباش تكون الخدمة على حقها وطريقها. Let's go. نكرانديوه بال CNC باش يطلع داكشي مغيز، بالرغم ان في الامكان ديالك تحيدو غير بالسخون au début، ولكن من الاحسن الا عندك machine CNC دوز داكشي ب CNC باش يكون ال risque طايح وتكون الجودة والخدمة professionnelle. نشوفكم من بعد ما تسالي. Got a problem with your smartphone or tablet? Cell Clinic keeps high-quality replacement parts in stock for almost every popular mobile. Trained technicians have repaired thousands of devices, and they can fix yours too. We repair broken screens, charging and battery issues, microphone issues, speaker issues, software issues, water damage, and much more. With competitive prices, quality parts, an amazing warranty, and instant turnaround time. دوزنا ب CNC، نحيدو دابا السكوتش اللي كوفرينا به الخمله وداك التراب وداك العالم باش ما يطيحش وسط les connecteurs ويحمقني من بعد مزيان. فالتذكير قبل ما غادي نباشر الخدمة اللي غادي نخدم، فغادي نخدم بواحد ال produit كنصيفطو ديال الاخ سفيان high quality 138 ديال ال solder paste. الصراحة جربتها وتيستيتها اقسم بالله تستاهل. انا غندير بها test وغادي تشوفوا النتيجة كيفاش، وهي باش غنريبو ليها mémoire وهو باش غندير كلشي. اللهم يسهل. Told me lies behind my كما سبق وقلت نيطوييت بنفس ال liquide وغنريبوري بنفس ال liquide. اجي نتيستيوه واش يستاهل ولا لا. كناخذوا شوية تاع ال flux، كنحاولوا كيف ما كنسبق وتنقول كل مرة نشفوا واحد شوية باش تكون الفعالية ديالو احسن. هذا ال 138 اللي صيفط لي الاخ سفيان نتيستيوه في ال reball ديال ال mémoire. OK لاصقه. تبارك الله. فكيف ما كتشوف à part reball قد وداك العالم، شوف اللمعان ديالو. فانا كنشوف فيهم انا كاينه qualité والله الا vraiment متعوب عليها، واش فهمنا؟ 138 vraiment متعوب عليها. فدابا غادي نركبوها في التليفون ونحاولوا نفلاشيو ونشوفوا كيفاش غيطلع داكشي. اللهم يسهل. من العملية ركبنا ال mémoire في بلاصتها، ودابا اللي بقى باش نبروفيو ان كلشي all right. Une fois تبرونشي الكيبل، خص المفروض ديك الساعة يديكلارا لك انه دخلتيها فيهم مزيان. فدابا غادي نلونسيوه ان شاء الله فلاش ونتسناوه يسالي ويدير الله الخير. Let's go. Voilà، من بعد ما سالى التليفون في الفلاش اللي هي دابا 48 ساعة، غادي نلاحظ changement de vêtements، راه هادشي علاش 48 ساعة من بعد ما رجعت للتليفون عطيتو ال maximum performance ديال الدق باش نشوف واش غيريبوتي، واش غيعاودها، واش غيدير شي حاجة. الا وما كاين حتى شي full panic وكل شيء بخير مزيان. اش غادي نقول لكم؟ التليفون كالعادة اش نقولوا اخوان، جاك تليفون جديد فتحته، شوف القاعدة كتقول vis واحد ناقص لا ممنوع. ورد الفيسات ديالهم كامل بلاصتهم، ضرب sticker ال garantie ديالك، nettoyer au maximum لداخل باش على الاقل اللي غيفتح من موراك غيقول الله يرحم الوالدين لهذا السيد اللي خدم. غدا ولا بعد غدا يوقع اي مشكل غيفتح التليفون واحد اخر من موراك، فيتشكر عليك احسن ما انه يتنمر عليك. فهادشي اللي كاين. كان معكم خوكم الياس الشكري، ونشوفكم في another video.